معاكم بخير. فيديو النهارده هيكون عن فلوج الخروجه، بس طبعا قبل ما نبتدي في الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب كومنت والاشعارات. ويلا خلينا نبتدي في الفيديو. جماعه ده التيشيرت وعليه بنطلون اسود واسع، وده التيشيرت ابيض بلبسه تحتيه، وكمان يا جماعه معاه الطرحه دي. كده نبقى خلصنا اللبس بتاعنا، فدلوقتي طبعا هلبس عشان ننزل. طبعا يا جماعة دلوقتي ركبنا الترام ورايحين البحر، وان شاء الله لما نروح هصور لكم. طبعا يا جماعة دلوقتي وصلنا وقاعدين في هنا، بصوا شجر وكده، وطبعا يا جماعة جبنا حاجة حلوة. طبعا يا جماعة دلوقتي باكل كتاكيتو. اشرب حاجة ساقعة. طبعا يا جماعة جبنا لب اهو وباكل. طبعا يا جماعة جبنا لب اهو وباكل. طبعا يا جماعة دلوقتي بنتمشى اهو، في هنا مراجيح وفي بحر، بس معلش هو الصوت واضح، بس معلش الإضاءة كده مش واضحة، لأن احنا بالليل الساعة يعني دلوقتي 9:15، فطبعا الإضاءة مش واضحة. بصوا في هنا كافيتيريا وتمشيات كتير. بصوا المكان هنا حلو قوي، واحنا طبعا بنتمشى. طبعا يا جماعه دلوقتي احنا راكبين العربيه ومروحين بعد ما تمشينا شويه، بس لما تمشينا وكلنا وكده ما قدرتش اصور قوي، فدلوقتي احنا راجعين اهو. يا جماعة رايحين نجيبوا كشري. دلوقتي يا جماعة رايحين نجيبوا كشري. معلش لو كان صوتي بس واطي شوية لما كنا برا، لان طبعا كنا في الزحمة وكده. جبنا دلوقتي كشري سبايسي هوز شبه ما قلتلكم، عشان كده يا جماعة كنت بعلي صوتي برا عشان لو مش سامعيني. وده كشري ودقة وشطة واكيد بيبسي. وكمان يا جماعة جبنا حاجة كان نفسي فيها يا جماعة. طبعا جبنا سماعة اهي، لونها لبني حلوة قوي. طبعا كانت جايه في علبة وكده، بس احنا عشان جربناها فبس شلنا العلبة.
ده شكلها اهي لونها فعليا تحفة، لان كان نفسي يا جماعة في سماعة. ويا جماعة معلش لو الفيديوهات بقت قصيرة، بس انا بقول اللي انا اخلي الفيديوهات قصيرة شوية عشان ما تملوش. متقلقوش دي مسكرة، عشان ما تملوش، لان انا على نفسي لما اتفرج على فيديو طويل جدا بمل، عشان كده مقصره لكم الفيديوهات شويه عشان ما تملوش. وبس كده يكون خلص فيديو النهارده. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب كومنت والاشعارات. سلام. وما تنسوش يا جماعه تقولوا لنا ايه رايكم في التصوير النهارده. حسيت التصوير بقى حلو جدا، بقى فيه اختلاف جميل. وبس كده، مع السلامه. اكتبوا لي افكار في الكومنتات.